قال نبينا صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. رواه مسلم. فالإنسان إذا تزوج واعتنى بالاختيار ووفق إلى امرأة صالحة فإنه يكون وفق إلى خير متاع الدنيا وخير ما في الدنيا من متاعها. ومن عظم شأن النكاح في ديننا وفي الواقع أنه سبب من أسباب السعادة إن وفق الرجل إلى المرأة الصالحة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 4 من السعادة: المرأة الصالحة، والمسكن الواسع، والجار الصالح، والمركب الهنيء. فقد قال بعض الصحابة رضوان الله عليهم: لو علمنا أي المال خير فنتخذه. لو علمنا أي المال خير فنتخذه، أي حتى نتخذه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضله لسان ذاكر، وقلب شاكر، وزوجة مؤمنة تعينه على إيمانه. رواه أحمد والترمذي وصححه الألباني. فالزوجة المؤمنة التي تعين زوجها على الإيمان وعلى التدين هي من خير ما يكنزه العبد في دنياه. وبالنكاح يتحقق خير متاع الدنيا